وفي مقدمتها نقص الخدمات والفقر والتضخم. هم اخبار 24 ساعة يتفرج اخبار. ابو ضياء عيني. العمل والسكن وتحسين ابو ضياء الصحي والتربوي. زوجي صار عطش. ابو ضياء. الشباب والرياضة. شكو مو دنباع اخبار، اكو احد يجي يصيح زلمة انتي؟ الله يسامحك سويتني زلمة، هاي هيجي بدل ما تقول لي كلام حلو اني مرتك، تسلم خلف الله عليك. لا تفتهمين قصدي غلط، لان الشاقة شنو واحد ما يشاقه مرته؟ قولي شو تريدين اسمعك. باكر العصر عرس ابن خالتي الصغير، واريد تاخذنا كلنا نروح سوا للعرس، ودور بالك تقول عندي شي، من هسه رتب امورك للعرس. سهلة، الله كريم منا الباكر يصير خير. لا تقشمر علي مثل كل مرة، هاي لو اصدقائك قالي لك على عرس كان بسرعة وافقت، عادي لا تجي، اني ابدل واكشخ واخذ الجهال واروح وارجع تاكسي بوحدنا بنص الليل وخلي يخطفونه، فدوى الابو ضياء. لا ماشي نروح للعرس ونرجع سوا ولا يهمك، ارتاحي، انتو النسوان اكو حد يقدر لكم؟ اي هيك تعطيني ال okay من اول، الا بالتهديد اروح اقول للجهال يحضرون نفسهم للعرس. حضر نفسك استاذ، باكر العصر كنا حنروح العرس ابن خالتي، روح زين كفشتك من هسه وحضر ملابسك وعدل نفسك، ما اريد تجي انا هيك مبهذل. يوم هو عرس ابن خالتك، انا بعد شو عندي جاي، روحوا انتو، الشب هم عازمينا كلنا عيب، قرايبي ما شايفيك من صغير لحد الان، تجي وغصبا على راسك، ما كيف تطلع ويا عائلتك انت؟ الحكي بعد ما عيده. افتهمت راح اجي، خبصتني عباك رايحين عرس ابن ترامب. حضري نفسك خانم، باكر العصر عندنا عرس، ابن خالتي راح يتزوج، كيفي باكر ماكو لا دراسة ولا شغل بيت، راح تتونسين بالعرس. الله يبشرك بالخير ماما، واخيرا راح تطلعون المكان، كل يومية واحد من قرايبنا متزوج حتى نطلع ونفرح ونرقص شوية. كشخي زين، اريدك تطلعين احلى وحده بالعرس، بلكت احد ياخذك ونرتاح منك ومن شرك، والعرس يصير عرسين، قولي امين. امين. ها هي رجاء لا تعكرين مزاجي، كلش فرحت العرس باكر. انا جيت، يلا شو وقت نروح؟ جهزتوا نفسكم؟ كل شي تمام؟ الساعة 4:15 نطلع من البيت، اللي يتأخر اعوفه واروح. شكو شعدنا رايحين من هسه؟ نفتح قاعة العرس على ايدنا؟ تعال اقعد ارتاح، اكل صلي طايرين، شوية نطينا فنتك. ما نلحق ازدحامات، ما تعرفين الطريق بقدي، حتى نوصل من وقت ونبارك لهم ونقعد شوية ونرجع. يلا جهال كملوا بسرعة دا نروح. ماشي مثل ما تريد، الا نشتلك بس احنا من نطلع هيك. ايش قلتي؟ ما سمعت. اعتبرنا مخلصين. يلا جهال شدوا لها، ما ضل شي للعرس. مكمل اني ما عندي شي، بس ابدل البس قميص وبنطلون واطلع، كملوا انتوا لا تشيلون همي. يا عزيز شو اسوي بعدني لا سابحه ولا مبدله ولا مكيجه، يراد لي معجزه. يلا كمل، لا صت عليك مزعله. عفي صبروا ترى ما يصير هيجي، ايش بيكم مستعجلين؟ لو انتوا اهل العرس كان سويتوا. هذا القميص معقد جراد له شوية كوي، شلون البسه واروح للعرس؟ كوي يا مرة. وبنطلوني الاسود وينه؟ ماكو. طلعي لي اياه هم، وحضر السترة بين ما اسبح. حاضر، بعد ما تريد امدلك؟ ايش بيه بالله القميص؟ كل شي ما بيه، حرام، اني بيدي كاويته ومعلقته بالكنتور، والبنطلون قدام عينه، بس ما يتعب نفسه ويدور شوية. وكويل السترة ملك، انا شو وقت ابدل لعد، ومن نتاخر يضوج حضرة جنابه. يوم حذاي الاسود ابو القيطان ماكو بسلة الاحذية، وينه؟ انت مو يوم تطببين الاحذية؟ ما شايفته؟ وخر من يميته الثاني، ما ادري ما شايفتها، ما اعرفها وين، حتى لو اعرف ما اقول لك. شوف وين شامرها بيا خرابه، بيخلوني ابدل شوية براحتي، خرب هيج طلعه. يا ستار يا ربي، ايش بيك يوم؟ ايش قلت لك؟ كل شي ما اريد، شكرا اروح عافي. اوف شو البس هسه؟ ما حلو علي هذا الفستان، مطلعني ما ادري شلوني، اخزي انزع البس غيره. ايه عنا بهذا الفستان مسويني سمرة كلش، راح انتحر، ما يعجبني شي اليوم الا البس الكنتور كله. يلا ارتاح واقتنع بواحد. اخليهم يتعجبون بيا بالعرس ويضربون العروس شلاق. فرجت خلصتوا؟ يلا تاخرنا هواي، ايش تسوون؟ ما تقولوا لي؟ انا طالع قبلكم منتظركم بالسيارة، بسرعة استعجلوا. اي خلصنا، جايين وراك، روح. يلا جهال نروح ونعوفكم. هاي ايش طالعه يا قشطه؟ ليش ما ندز الجهال بوحدهم للعرس ونبقى انا وياك بالبيت بوحدنا ونسوي لنا عرس؟ ابو ضياء لا تخجلني، مو وقته هسه، استقر، اطلع مو تاخرنا، لاحقيك ما نطول. كملت بس اطب للحمام واطلع على السريع. اوقفوا عليكم الله، خلصت بس بقى عد شعري، هسه جاي على السريع. استغفر الله استغفر الله، وينهم ذولا بعد؟ ايش يسوون ما يجون؟ انا انزل هسه من السيارة وانا على ابو الطلعة. يلا فضوها، ابوكم ثبر الدنيا بالهورنات، راح ينفجر علينا. انا طالعه ركض وراي. يلا مزعله، ايش قد بطيئه وفاهيه وما ترادين بالطلعه. ايه اجيت، خبصتوني خبص، اوف وقعت. يا رب هذا البيت بامانتك وحفظه وبعده عن كل مكروه وشر بغيابنا. اوقفي، طفيتي كل شيء وراك قبل لا نطلع لا تسوي لنا فد كارثة. اي والله كل شيء طفيت، حتى تاكدت. وين مفتاح هاي الباب؟ حتى دوخوني الله. سنة يلا تجون، طرطور انا قاعد هنا بالسيارة دا انتظركم، حتى ردت انام، بس انتم تتاخرون هالقد بالطلعه، لو عايفكم تروحون بوحدكم احسن لي. هدي ابو ضياء هسه مو جينا بعد شو تريد؟ دعلق لنا اغنية حلوة نلطف بيها الجو، ترى رايحين عرس مو فاتحة، خلي شوية وجوه الجهال تضحك. بابا ما تاخرنا شوية، بركة هاي التاخيره بيها صالح، الله اللي يعلم. حباب بابا حارة، اعلق التبريد، مكياجي كله راح يتخربط من الحار. يلا بابا حباب اعلق تبريد. يابا ما علي اني مكمل اول واحد، احكي وياهم. ماكو لا اغنية ولا تبريد ولا اي شيء حلو، عقاب مو مال واحد يطلع وياكم ابد. لبسوا حزمتكم يلا. مبروك عمي، مبروك بنتي، شايفين كل الخير. شو ورطك على الزواج يا مبروك، تستاهلون الاحسن، الله يوفقكم حياتكم الزوجية، الف مبروك. مقبولة تزعل من عندنا من البداية، الزواج حلو يخفض. تسلم الله يبارك فيك. ليش هيك يا عمو؟ ليش زعلت منك؟ شكرا. مبروك عرساننا الحلوين، ايش طالع احلى عريس. مبروك، الله يسعدكم بزواجكم ويرزقكم بالذريه الصالحة وما تشوفون اي يوم ما حلو بحياتكم. محبوبه اخذتي لي شيء واحد ما تشوفون منه بالدنيا كلها، الف مبروك. يلا تعالوا جهال باركوا لعرساننا الحلوين. شكرا بنت خالي، الله يحفظك، يوم زواج ولدك ان شاء الله. وهو همين يا بنتي بالدنيا كلها ماكو وحده تحبه بقدي. شكرا لحضرتك، مبروك عليكم الزواج، موفقين ان شاء الله. تسلم حبيبي، يوم لك هم وتفرح اهلك. شكرا اخويا، موفقين للجميع. مبروك، ايش قد حلوين ولايكين لبعض، طالعين عرسان تخبون، الله يحميكم. ترى طلقتكم صورة حلوة. وقفوا، اي راح اطق. ما شاء الله جنيون. شكرا مزعلة، ربي يوفقك. تسلمين حبيبتي، يوم الك هم وردة. ما شاء الله قاعة العرس تخبل ولا غلطة، والاكل اللي قدموه طيب كلش، والكيك راقب معنى الكلمة، وانت يا رجال بعرسنا قشمرتني بقاعة عرس مسكربة، عافية عليك. قبل بزماننا وين كان اكو هيج قاعات؟ تطور الوضع بعد هسه. يلا على زواج ابننا نسوي له عرسه باحلى من هيج قاعة، تدللين. اي يابا، شو وقت تتزوجون وتفرحون بيه؟ كبرت اني بعد، راضي حتى بقاعة العرس المسكربة اللي قالت عليها امي. الله يا هاي ام فستان الاحمر المقابلنا، منو هاي؟ ما اعرفها. منين؟ تباوع عليها؟ عجبتك؟ دير وجهك باوع هنا علي، اني مرتك. ها يابا، ها مو قاعدين كلنا. ما عرفت ايش ذوقك ما حلو بابا. هاي ام العروس وماما احلى منها بهواي. زين دا احكي امكم لا تتدخلون. طبعا ابا عليك، انت مرتي غلاتي، لعد على منو اباع؟ بس المرة اول مرة اشوفها عبالي قرايبك، ما اعرفها منين وحبيت اسال، لا اكثر ولا اقل. اي كلش صدقتك، در بالك تلعب ذيلك قدامي بالعرس، ترى ما تعرف شي يصير بحالك. قوم انطق صورة كلنا ويا العرسان، كل الناس دي يطقوا لهم المصور بالكاميرا، يلا بسرعة. خوش فكرة، يلا قوم انطق صور مو صورة حتى تبقى ذكرى عندنا وعندهم. يلا بكيفكم، امشوا انطق صور جماعية حلوة ويا العرسان. ايش قد تحبين التصوير، خرب عرضك. يلا ابو ضياء تعال نرقص slow انا وياك، كل المتزوجين بدوا يرقصون. تريدين تضحكين الناس كلها علينا وهذا عمرنا؟ عوف الرقص، نرجع للبيت. يلا لا ترقص، ايش قد حقنا؟ على شنو جاي لعد؟ نرقص اني وابني. يلا ضياء. هلا شلون اعرف ارقص اني؟ تدللين يوم نرقص على عناد ابويا. يلا. ليش بابا ما ترقص؟ نريد نشوفكم اثنينكم سوا ونتباهى بيكم قدام الناس. هذا ابوك معقد من يوم يومه، ما يسولف ما يضحك ما يرقص، شلون تزوجته ما ادري، وين اعطي وجهي؟ يوم لو ما تزوجته كان احنا ما جينا للدنيا. يلا اني بداله، خلينا نرقص. غير يجون بعد نروح، الواحد يجي للعرس شويه ويطلع، مو يبات هنا. امشي قومي هسه هم يجون ورانا. بابا حباب خليه فد شويه نرجع، مو دا اصورهم دي يرقصون حلو. يا يابا راسي السطر من العرس صار طبل، شلبتوا هناك لو باقي عليكم كان حتى للفندق رحنا ويا العرسان وطبينا لغرفتهم بليله الدخله ورجعنا الصبح. كافي ما تعبتوا؟ در بالكم بعد احد يقول لي على عرس، اروح ارتاح. اصلا احنا بعد ما نريدك تجي ويانا، خبلتنا لعبت بينا جوله، واذا تاخرنا شنو يومين رايحين عرس قابل؟ مو ما طلعه انت. حتى ونسى ما تونسنا بالعرس من ورا بابا. هذا ابويا وسوالفه ما يتغير لو بعد 1000 سنه، لازم يخرب الطلعه علينا. ها شلون العرس عجبك؟ شنو رايك بالعريس ابن خالتي؟ حلو؟ تونست بالعرس؟ لا العرس كان حلو مرتب وتونست هناك، بس العروس احلى من العريس. يا فدوه ونذر منيل لها، العريس احلى منها بهواي. هذا هيك ذوقك؟ عود ما وصيك جيب لنا وحده مثلها ما حلوه. يوم دا احكي الحقيقه، العروس احلى من العريس بشويه. شوف اقول لك، ما تتزوج اذا مو اني اجيب لك العروس، لان اني اعرف اختار لك وحده حلوه احسن منك، تطلع لك جهالك حلوين. اي يوم ان شاء الله شو تريدين سوي، اقوم احسن لي. ماما منو كان بالعرس بس يباوع علي؟ ابن خاله نور، خبلني وين ما اروح عينه علي. اي يا الله، وش سويتي؟ رحتي سلمتي على امه حتى يشوفك من قريب وينعجب بيك؟ لا طبعا، كانوا كوم عالم قاعدين يمها وهو هم موجود، هسه يقولون اجتي عليه، استحي. يباوع عليك يعني يريدك، هسه اسولف للمطيه بالشارع تفتهم، وين تلقين هيك واحد مهندس وعنده شغل وحباب وحلو وابن اوادم ونعرفه ويريد خاطرنا، ضيعت هيك قسمه من ايدك حرامات. ماما مدري شلونك انت، شنو اروح اقول له تعال اخطبني عليك الله ما عندي كرامه؟ مدري شلون صايره انت، قولي لي تريدين تخلصين مني وفضيها، بعد ولا اسولف لك ابد، اني زمالي احكي لك كل شيء ومعتبرتك مثل صديقتي. وخري.